السلام عليكم أيها الأطفال. اليوم سنتعلم الكلمة الثالثة، نعم، كلمة التمجيد، تذكير بعظمة الله. فاستعدوا وردوا مع القارئ بكل قلبكم. سبحان الله، سبحان الله، والحمد لله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الآن نترجم هذا. الله منزه عن النقائص، والحمد كله لله، ولا معبود حق إلا الله، والله أعظم من كل شيء، ولا يستطيع أحد ترك المعاصي وفعل الطاعات إلا بعون الله العلي العظيم. هذه الكلمة رسالة في الطهارة وإحترام لعظمة الله. من يذكرها كل يوم يقترب إلى الله سريعا. أحسنتم أيها الأطفال، إذا تعلمتم هذه الكلمة فأنتم رائعون. في الفيديو القادم سنتعلم الكلمة الرابعة، فلا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم، واشتركوا في القناة للمزيد من التعلم. الله يحفظكم أيها الأطفال.